Okay، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة، واليوم يا شباب راح اشكركم طبعا على هذا دعمكم، وصلتوني 50 مشترك، شكرا شكرا شكرا. وبمناسبة وصلنا 50 مشترك، 50,000، لا، والله ما ادري، حذروني خاف قلت 50,000. بمناسبة وصلنا 50 مشترك راح اسوي giveaway. ال giveaway على حساب ماينكرافت اصلية، على حساب ماينكرافت اصلية. و ما عنده حساب ما عنده ماينكرافت اصلية يعني راح يفوز بال giveaway. ما عنده حساب ماينكرافت اصلية راح اعطيه حساب الجوال، حساب اكس بوكس 1، اكس بوكس. طبعا اذا تريد تشترك بالمسابقة، اولا عليك تحط زر لازم تضغط ال like، تحط comment، وتحط شيء اقدر اتواصل بيه وياك، تشترك بالقناة. ف بعد هذا المقطع يومين راح اسوي السحبة. واشكركم على هذا الدعم. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك بال giveaway والاشتراك بالقناة. يلا سلام.